يعني احنا كل العالم ما نامتش مشان شو؟ مشان الخيام ما تقع عليها، لانه بانينها من خشب. يعني يلا نضرب هيك مشان ما تهبط علينا لانه خشب، ومن عاد البرد اللي اكلناه، وحاطين حالنا تحت حرامات وصوابي شغالة وحطب ما فيش، يعني قلة حطب. وضعنا تعيس كثير كثير. شوفوا شفت عندكم ها نتف الثلج ما نومتنا الليل، ومن عادة مرض اولادنا، ومن عادة احنا البرد اللي ضايقينه.